السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالميكرو ايكونومي ديال السيمستر 2 اللي غادي ندير فيه الكوريكسيون ديال ليكزامان اللي هو سو فورم دو كي سي ام ديال البروف الشباني الخاص بكلية الاقتصاد اف اس جي اس ابن صور اكادير. دونك على بركة الله بدا الأجوبة ديال هاد الإكزامان هذا. المهم بالنسبة لهاد الإكزامان هذا كاينة اون ريبونس ولا بليزيور ريبونس جوست، يعني ماشي غير جواب واحد، كيكون كثر. دونك بداو بالكيسيون دو كور اللي فيهم 10 ديال لي كيسيون. كيسيون رقم 1: dans l'analyse économique la démarcation court long terme est basée. دونك يعني دابا كتلاحظوا واحد الحاجة مهمة بالنسبة الميكرو ايكونومي ديال السيمستر 2. ديما كنهضروا على لونغ تيرم اي كور تيرم، كنقولوا لا فونكسيون دو برودكسيون دو كور تيرم اي لا فونكسيون دو برودكسيون ا كور تيرم. لي كو دو كور تيرم، لي كو دو لونغ تيرم، l'offre de court terme, l'offre de long terme, l'équilibre du marché de concurrence parfaite de court terme, l'équilibre de long terme. يعني ديما كاين هاد الكلمة ديال كور اي لونغ تيرم. دابا شنو السينيفيكاسيون ديال هاد الكور اي لونغ تيرم؟ Donc, il est par exemple la fonction de production à court terme ou à long terme. باش يختلفوا في la variabilité des facteurs de production. يعني أن الفاكتور capital qui compte toujours fixe ou le facteur travail qui compte variable. Par contre في long terme qui compte deux facteurs variables. Donc يعني أن هادشي اللي باش كتفسر على la variabilité. Donc A صحيحة. الجواب A صحيح. Aussi la variabilité du coût de production. La même chose, تبي صحيحة. لأن جينا لي كو دو برودكسيون كنلقاو لي كو فيكس اي لي كو فاريابل، هادشي ا كور تيرم. من بعد لي كو فاريابل يعني اوسي هذا باس كنعتمدو عليه لا فاريابيليتي. لوريزون تومبوريل دو لا برودكسيون، حتى لوريزون تومبوريل دو لا برودكسيون كنعتمدو يعني ديك لا ديوري ديال لا برودكسيون. لأن مثلا إلا شدينا ا كور تيرم يعني واحد المدة ديال شهر ديال شي حاجة، ولكن ا لونغ تيرم واحد المدة كبيرة. مثلا إلا شدينا la fonction de production ولا la fonction d'offre de court terme يعني واحد الفونكسيون ديال واحد المده محدده، ولونغ تيرم واحد المده طويله يعني تا لوريزون تومبوريل دو لا برودكسيون نعتبروها صغيره صحيحه. دونك ا بي سي. دونك هذا هما الاجوبه صحيحه على حسب الفهم ديال الدرس. دابا نشوفوا كيسيون نيميرو 2: les principales contraintes auxquelles un producteur devrait faire face dans sa recherche du profit maximal. كنعرفوا ان البروديكتور شنو هو لوبجيكتيف ديالو؟ انه كيقلب انه يماكسيميزي لو بروفي ديالو. دونك شنو هو لو برينسيبال كونترانت اللي كيواجهو؟ واش choisir une combinaison quelconque de facteurs KL pour produire une quantité donnée de coût au coût le plus bas؟ واش كيخدم كومبينيزون كيلكون؟ كيف ما كانت هاد الكومبينيزون هو بيان سور راه كيقلب على لو كومبينيزون اوبتيمال. لا كومبينيزون اوبتيمال اللي كيقلب عليها يعني ان خطا. Choisir la combinaison optimale des facteurs K étoile et T étoile pour produire la plus grande quantité pour un coût donné. Pour un coût donné, le coût quel que soit, le coût هذا. Voilà, c'est choisir une combinaison optimale de facteurs K étoile pour produire une quantité donnée au coût le plus bas. يعني أن باش يماكسيميزي لو بروفي. لو كنا باغ اكزومبل كنتكلموا على الماكسيميزاسيون دو برودكسيون، لو كان كتبت لي هنا devrait faire face dans sa recherche de production maximale كنت اختاريت بي. علاش؟ لان هذا هو بروغرام دو ماكسيميزاسيون، كيعطونا واحد لو كو دوني وكنقلبوا على لي كومبينيزون اوبتيمال. ولكن قالت لينا البروفي، كنعرفوا ان البروفي باش يتماكسيميزا خاص ليكو يكونوا با. دونك يعني الجواب الصحيح هو سي. هذا هو لا بون ريبونس. choisir une combinaison optimale يعني نقلب على الكونتي ديال اي لو كا ايطوال اللي كتماكسيميزي لا برودكسيون، ولكن بور واحد لوكو اللي هو با، واحد لوكو ناقص المينيميزاسيون دوكو. دونك هذا هو لوبجيكتيف باش يحقق الماكسيميزاسيون. باش يحقق الماكسيميزاسيون خاصو يحقق ماكسيميزاسيون دو بروفيت، خاصو يحقق الماكسيميزاسيون ديال لا برودكسيون والمينيميزاسيون ديال ليكو. دونك سي صحيحه. شوفوا دابا الكيسيون نيميرو 3: une fonction de production à facteur strictement complémentaire. Strictement complémentaire. شنو كان نقول strictement complémentaire ولا parfaitement complémentaire؟ يعني ان le producteur ne peut pas substituer un facteur par l'autre.
toujours les deux facteurs sont utilisés ensemble des proportions fixes. يعني la quantité اللي كنستعمل من هذا نفس la quantité اللي كنستعمل من هذا. Donc, est un cas particulier. Les inputs doivent être associés dans des proportions fixes pour la production d'output. يعني خصهم يكونوا بواحد la proportion fixe. إذا استعملت مثلا 10 من L خصني نستعمل 10 من K. Donc هذا جواب صحيح. ها هو. B, les inputs peuvent se substituer. Donc substituer خطأ. Les inputs doivent être dans les proportions variables. Non, هذا مش بيدي كان الجواب صحيح هو A. دابا نشوفوا هذا الرمز هذا. La représentation graphique avec suivant illustre quoi. Donc اش كتلاحظوا؟ كنلاحظوا كلما زدنا لي فاكتور كنلقاو ان البرودكسيون كتزاد اكثر. دونك يعني ان هذا راه كوريسبون هذا الرسم هذا كوريسبون à rendement d'échelle constant. Rendement d'échelle عفوا croissant. Rendement d'échelle croissant. هذا راه rendement d'échelle croissant. هذا rendement d'échelle croissant. Rendement d'échelle croissant كيكون فيه la production varie plus proportionnellement que les facteurs de production. يعني الجواب هو A. في الرondement croissant هذيك la production كتزاد بواحد النسبة أكثر من الزيادة لي facteurs de production. Donc la production varie moins proportionnellement, c'est-à-dire le rendement décroissant, ou avec les facteurs de production. Donc il y a proportionnellement avec les facteurs, c'est-à-dire constant, c'est-à-dire croissant, c'est-à-dire décroissant, c'est-à-dire constant. Donc هذا هو الشكل هذا. لو كان باغ اكزومبل بدات لي هذا الشكل بحال هكا. مثلا هكا. يعني ان هاد المسافات مساويين. نفس المسافه اللي كاينين هذا راه هو كونستون اللي هي هذه باغ اكزومبل لو كان درت لي بحال هكا هادو مسافه قليله ولكن ماشي وكتزاد. دونك هذا هنا مثلا هنا كاين قليل هذا غير شويه هنا هذا راه هو ديكرواسون اللي الجواب ديالو هو دونك هنايا مفهوم. دابا نشوفوا الكيستيون نيميرو 5. Pour les questions numéro 5, dans l'hypothèse d'une capacité de production constante, la capacité de production constante, la relation entre l'évolution du coût marginal et de la productivité marginale d'une firme est une relation. العلاقة اللي كتكون بين le coût marginal ou la productivité marginale. Le coût marginal ou la productivité marginale. Le coût marginal ou la productivité marginale. شنو هي هاد العلاقة اللي كتكون؟ كيفاش كايرة هاد العلاقة هادي؟ توجور كتكون واحد العلاقة انفيرس. كيفاش انفيرس؟ يعني كتكون عكسية. يعني إلا تزادوا لي كو مارجينال راه لا برودكتيفيتي مارجينال كتنقص والعكس. إلا نقصت هادي راه كتزاد هادي لأن كاينه واحد العلاقه كتقول لك بان الكو مارجينال هو ال على لا برودكتيفيتي مارجينال دو ال. يعني الا زدنا دونك الا زادت هذه راه اوتوماتيكمون هذه كتنقص والعكس. دونك يعني انفيرس. La courbe enveloppe traduit l'évolution du coût total sur long terme. Le courbe enveloppe. Elle est établie à partir de quoi? Le coût enveloppe, mais ce qui est établi à des minima du coût total de courte période, des maxima du coût total du courte période de la même fonction de production. J'ai observé l'enveloppe, avec la courbe enveloppe, quand je dis que les minimums, les minimums, qui est le court terme, donc les minimums, quand je ne sais pas ce que je vais les minimums que je marque les courbes enveloppe. Question numéro 7. Les hypothèses sont tendant à un marché de concurrence parfaite sont, je nomme les hypothèses, l'atomicité, l'homogénéité, l'absence de barrière à l'entrée et à la sortie, la fluidité, Quelle est parmi ces hypothèses celle qui réalise l'équilibre dans long terme sur ce marché? باش يكون عندنا واحد ليكيليبر ا لون تيرم. شنو هو ليبوتيز اللي ممكن كنكونسونطرا عليه لونتربريز؟
L'atomicité, non. L'atomicité qui est dans tout. Le marché de concurrence parfaite, soit à court terme ou à long terme, l'atomicité, il y a des machines, mais c'est l'homogénéité. Il y a les produits qui sont homogènes. L'absence de barrière à l'entrée et à la sortie. La fluidité. Donc, هنا قال لك le principal يعني من خلال هادشي هاد الكيسيون اللي عطى البروف كيلي باغمي سي زيبوتيز قال لك كيلي يعني راه كاين غير واحد واخا نورمالمون راه هاد الكيسيون شويه ديفيسيل حيت ماشي ساهل حيت دابا بحال هاد لي كيسيون هادو تيكون البروف الجواب ديالو هو اللي عارفو بوحدو الجواب ديالو هو بوحدو حيت الا قلبتي ما غاديش تلقى شي كيسيون ريبونس اكزاكت دونك هادشي لي بروف كيديروا دابا تلقاه هي في الاستاذ ولا الاستاذه في الكور ديالها في لونفي ذكرات هادشي هي بالنسبه ليها هذا هو البرانسيبال ايبوتيز بالنسبه ليها هادي ولكن انا نعطيكم واحد الاكسبليكاسيون سولون لي لوجيك دو مارشي على حسب المنطق ديال لي مارشي على حسب المنطق ديال لي مارشي لاطوميسيتي ما يمكنش نعتمدوا على لاطوميسيتي في الميتو لوموجينيتي ما يمكنش نعتمد حيت لوموجينيتي شي حاجه اللي هي تنقولوا حنايا بديهيه ضروري خاص تكون لوموجينيتي حيت الا ما كانش لوموجينيتي راه ما كاينش لابسونس دو باريير ا لونطري اي ا لا سورتي اش كتعني لابسونس دي باريير ا لونطري اي لا سورتي يعني مسموح باش يدخلوا لي زوفرور ويدخلوا لي دوموندور ويدخلوا لي برودوي ويدخلوا كل شيء اي واحد يدخل يعني سهل دونك بور موا هذاك اللي كيخلينا اننا دونك بالنسبه لي انا هذاك اللي كيخلي البرانسيبال هو لابسونس دو باريير ا لونطري اي ا لا سورتي علاش حسب ليكسبليكاسيون ديالي لاننا كنعرفوا ا لون تيرم لا طاي دي زونتربريز كيكبر لا طاي كيكبر دونك لا طاي كيكبر يعني لا برودكسيون كتزاد دونك لا برودكسيون ديال تزاد دونك اي فوا ما كتكونش واحد لا باريير يعني لونتربريز كتولي تحط لي برودكسيون في لو مارشي لانه الا كانت باغيه في المارشي ما نقدرش انا نحطوا لا برودكسيون تتباع علينا اوسي ممكن نستافدوا حتى من لي زاشتور نستافدوا من لي فاكتور دو برودكسيون كلشي دونك هذا هو لو برينسيبال ايبوتيز دونك على حساب اكسبليكاسيون دابا نشوفوا كيسيون 9 supposons une courbe d'offre disposée comme suite sur un graphique هذا la courbe d'offre donc هذا هو la fonction de la courbe d'offre دابا هاد لا كورب اللي هو داير بحال هكا واش l'offre est parfaitement élastique l'offre est d'élasticité unitaire l'offre est parfaitement inélastique ou la aucune proposition اول حاجه اش كتعني l'offre est parfaitement élastique كتعني l'offre est parfaitement élastique يعني ان هذاك لا برودكسيون ديال لونتربريز كيأثر فيها لو بري يعني الا تزاد لو بري ب 1% لا برودكسيون ديالها كتزاد واحد البلوطو ولا اكبر من 1% كتجوز 2% ولا 3% يعني اكثر يعني داك هنا بارفيتمون الاستيك هذا هو بارفيتمون الاستيك دونك بارفيتمون الاستيك هادي لا ريبريزونطاسيون غرافيك كيكون بحال هكا ها هو دونك هادي لا كونتيتي هذا البري هادي هي بارفيتمون الاستيك الاستيسيتي انيتير يعني الى زاد 1% يعني نزيد نمثلوا الاستيسيتي انيتير ها واحد مثلا واحد جوج ثلاثه تلقى داير بحال هكا بارفيتمون الاستيسيتي انيتير تقريبا داير بحال هكا كيكون داير المهم هو كيدير بحال هكا الاستيسيتي انيتير بارفيتمون انيلاستيك كتعني بان الا تزاد مثلا البري ب 1% لا كونتيتي كتزاد اقل ب 0.5% ولا بحال هكا يعني ما عندهاش شي تاثير كثير دونك هذا الرسم هذا راه ديال بارفيتمون انيلاستيك بارفيتمون انيلاستيك كتعني واخا يتزاد البري واخا يتزاد البري يعني ما عنده حتى شي تاثير كبير يعني الكونتيتي كتبقى هي واخا يزيد
هي كيبقى هو مي بارفيتمون الاستيك، يعني هاد البري عنده واحد التاثير كبير على لا كونتيتي. ها هو كي تزيد لا كونتيتي. دونك الجواب الصحيح هو سي. دونك هنايا dans un marché de CPP, concurrence pure et parfaite, la firme est price taker. Price taker يعني أنها l'entreprise هي le preneur de prix، يعني هي اللي كتاخد البري، كتاخد البري دو مارشي. برايس تيكر وكاين برايس ميكر. كاين جوج كلمات، كاين برايس تيكر وكاين برايس ميكر. برايس ميكر كتكون في لو مونوبول، برايس ميكر كتكون في لو مونوبول، اما برايس تيكر كتكون في سي بي بي. هذه الكلمه ديال برايس تيكر. دونك هاد برايس تيكر كتعني ان لونتربريز كتشد البري. شنو المعنى ديالها؟ واش car la ferme adopte un prix de vente déterminé par l'équilibre de marché. صحيحه، هذا هو برايس تيكر، يعني كنشد لك البري ديال مارشي في سي بي بي. باغ كونطخ في لو مونوبول كاينه انتربريز واحده، يعني لونتربريز هي اللي كدير البري، يعني برايس ميكر هي كتصنع داك البري، كدير البري اللي بغات هي اللي عجبها. اما نو، اما بالنسبه للسي بي بي نو، كنشدو البري دو مارشي، خاصني نبيع بالبري دو مارشي. Donc, car le ferme peut prendre n'importe quelle quantité qu'il choisit, prix, quantité au prix qu'il choisit, هذا راه ديال المونوبول. Car l'offre de la ferme est parfaitement élastique. Parfaitement élastique. Donc, هنا الجواب صحيح هو A. هادو بجوجهم منهم، هادو راه parfaitement élastique هكا، لأن l'offre كيكون بهاد الطريقة هو. Donc, نشوفو لي كيسيون سويفونت هما لي زيكزيرسيس. Donc, on a les exercices. Maintenant, soit la fonction de production représentée par 2K au 0,5, L au 0,5, avec L facteur travail, K facteur capital, sachant le prix de L 27 dirhams et celui de K 9 dirhams, et que le coût total de l'entreprise 110 dirhams. Question 11. Parmi les propositions suivantes, cochez celles qui sont vérifiées. La fonction de production est homogène. Donc, هذه فونكسيون دو كوب دو كلاس. انتبهوا معايا مزيان، هذه فونكسيون دو كوب دو كلاس. كوب دو كلاس كيكونوا ديما على هذا الشكل، ا ال اس الفا ك اس بيتا. ديما ملي كيعطوني هاد لي فونكسيون توجور سون هوموجين، بلا ما تخمموا توجور هوموجين. هادو راه ديما هوموجين، يعني ا صحيحه. هادي هي لا كورب دي زوكون ديالها تيكون داير بحال هكا، décroissante et convexe. هادو هما اللي كيكونوا بحال هكا، décroissante et convexe. دونك يعني ان لا كورب دي زوكون est décroissante صحيحه، لا كورب دي زوكون est convexe صحيحه. دابا الا جينا نحسبوا الالاستيسيتي ديشيل، دابا هادي هوموجين والديغري ديال الهوموجينيتي ديالها هو الفا زائد بيتا. الفا زائد بيتا هنا 0.5 زائد 0.5 عطاتني واحد، هي انها هوموجين دو دوغري 1. هذه راه هوموجين دو دوغري 1 واخا ما كتباتوش. دابا اش كتعني هاد واحد؟ كتعني هاد واحد اول حاجه كتعني غوندمون ديشيل كونستون، اول حاجه ما مطلوباش هنايا. وكتعني الا تزادوا لي فاكتور دو برودكسيون كاو ال ب 1%، لا كونتيتي برودوي لا كونتيتي تتزاد حتى هي ب 1%. هي هادي سي لا كونتيتي ال فاري دو 1%، لا برودكسيون فاري دو 1%، نفس البروبورسيون. Donc A, B, C, D, صحاح. Question numéro 12. La combinaison qui réalise l'optimum. Donc نخدمو هنا هذا ديال الأوبتيموم. Donc نجاوبو على هاد الكيستيون هذا. Donc عندنا واحد لا فونكسيون دو برودكسيون كتساوي K. Donc عندنا 2K أو 0.5 L أو 0.5 و P دو L كتساوي 27 P دو K تساوي 9. اما بالنسبه للكو توتال هو 810. لو كو 810. دونك مفهوم مزيان. دابا نخدمو. دونك غنخدم انا بلا ميثود دو تي ام اس. دونك تي ام اس اكس ايغري التي ام اس تكنيك الكا اللي هو لا برودكتيفيتي مارجينال دو ال لا برودكتيفيتي مارجينال دو كا في دو ال على بي دو كا هكذاك. سو كونترانت لو كو كيساوي ال بي دو ال زائد كا بي دو كا بي دو كا. مفهوم. دونك شنو كتكافئ هادي؟ ايكيفالون دو كوا. نحسب التي ام اس.
كاينه واحد لا ميثود سامبل وديما كنقولها لكم انا، بلا ما تعذبوا راسكم ديروا الاشتقاقات وتضيعوا الوقت وهذا. ديما تي ام اس ديال الفونكسيون دو كوب دو كلاس هادو هادرا ديما تي ام اس ديالهم تي ام اس تكنيك الكا راه كيساوي الفا في كا على بيتا في ال. راه ديما كنقولها لكم، الفا هو هاد الاس اللي فوق هذا وبيتا هو الاس فوق. دونك الفا هو الاس اللي فوق ال في الاس ديالها 0.5 كنضربها في كا، والاس اللي فوق كا 0.5 كنضربو في ال. هذا كيساوي 27 على 9. 27 على 9 هي 3. دونك هادي 810 كتساوي 27 ال كنجيو نعوضو زائد 9 كا. مفهوم؟ دونك هنا غنختزل بهادي تبقى ليا كا سور ال كتساوي 3. كا سور ال كتساوي 3 يعني ان كا كتساوي 3 ال. شوف ديريكت وجاوبت طريقه سهله بلا ما نعذب راسي في لي كالكيل. دونك كنجيو نعوضو كا هنايا لان 810 كتساوي 27 ال زائد 9. ولكن 9 فاش نعوضو بلاصه كا غندير 3 ال مضروبه في 3 ال هكذاك. دونك نخدمو على هادي ايكفالون دو كوا. دونك كا كتساوي 3 ال. دونك 9 في 3 هي 27. 27 دونك هادي راه ال عفوا. دونك هنايا يعني ان 810 كتساوي 27 ال زائد 27 ال. دونك 27 زائد 27 هي دونك يعني ان كا كتساوي 3 ال وعندنا 810 كتساوي 27 زائد 27 54 ال. دونك يعني ان ال اطوال هي 810 لا 54. 810 على 54. دونك خرجت ليا 15. دونك بالنسبه ك اطوال هي 3 بلاصه ال نديرو 15 دونك كتساوي 45. دونك ال اطوال 15 وك اطوال 45. نقلبوا على الاجوبه ها 15 45. دونك الجواب الصحيح هو بي. مفهوم؟ دابا لو تي ام اس technique LK à l'équilibre correspond à cette fonction de production signifiée. دابا لو تي ام اس à l'équilibre شحال كتساوي؟ لو تي ام اس à l'équilibre ها هو هذا هو لو تي ام اس à l'équilibre. هذا هو تي ام اس. ديما تي ام اس à l'équilibre كيساوي بي دو ال على بي دو كا يعني كيساوي 3. دونك signification ديالو signifie que le producteur pour rester sur le même niveau de production باش يبقى على نفس النيفو دو برودكسيون doit diminuer la quantité de cas de 3 unités, augmenter celle de L d'une seule unité. هذه هي السينيفيكاسيون ديال لو تي ام اس تكنيك هي ا. باش يبقى في نفس النيفو دو برودكسيون خاصو ينقص كا ب3 ويزيد ال بوحده. Que le producteur doit diminuer la quantité de cas d'une unité, augmenter de celle de L infinity. ولكن هنا ما كاينش هذيك ضروري يكون هاد السميه هادي بوغ ريستي سيغ لو ميم نيفو دو برودكسيون. هنا مديوراش كدوا بروندر ديكريميني دو ال اس ان سول انيتي سيل دو كا. دونك كل برودكت دوا ديميني لا كونتيتي دو كا دو 3 انيتي اي ديميني سيل دو ال دون سول انيتي. هنا ما كايناش ديك خاصو ضروري هاد الكونديسيون سيغ لو ميم نيفو دو برودكسيون. كل برودكتور دوا اوغمونتي دونك ما كايناش. دونك الجواب الصحيح هو نمشيو دابا ليكزيرسيس نيميرو 2. اكزيرسيس نيميرو 2 اللي مهم شي شويه فيه كثره الحسابات ركزوا معاه. soit une fonction de production de la forme تاع هذه كوب دو كلاس. K est la quantité de facteur de capital utilisé et L est la quantité de facteur L utilisé. Les prix de K et L sont respectivement P de K كتساوي P de K et P de L. Donc d'abord sachant que l'on se suit à court terme et que le stock de capital est fixé à K. Stock de capital fixé à K égale à 6, la fonction de coût total. Donc la fonction de coût total normalement il y a L P de L زائد K P de K. ولكن انا خصني نكتبها اون فونكسيون دو لا كونتيتي. وانا كنعرفوا بان لا كونتيتي دابا كنخدموا هذا لا كونتيتي هي اف لي ال كا. دونك غنديروا غير التعويض باش نجبدوا بوحده من ال بدل لان كا كونستون اكور تاع يعني نجبد هنا ال بدلاله هذا الشيء ونجي نعوضها هنا ونحسب الكوطوطا شحال كيساوي.
دونك نبداو. المهم هنايا عندنا لو كو توتال كيساوي ال بي دو ال زائد كا بي دو كا، كا بي دو كا. وعندنا لا كونتيتي كتساوي 3 كا أس 1/4 ال أس 1/4. مفهوم؟ دونك هادي كتكافئ. هو عطاو ليا ان كا كتساوي 16، يعني ان الكو توتال غادي يساوي ليا ال بي دو ال زائد 16 بي دو كا. ها هي مزيان. دابا هنايا حتى هنا نعوضو ب 16، يعني لا كونتيتي غتساوي ليا 16 أس 1/4. 16 أس 1/4 نحسبوها شحال كتساوي. دونك كتساوي جوج، يعني جوج في 3 هي 6، دونك 6 ال أس 1/4. مفهوم؟ دونك هادشي امبليك كوا نجبدو دابا نخلو هادي هكا، يعني الكو توتال كتساوي ال بي دو ال زائد كا بي دو كا. نجبدو دابا اش؟ غنجبدو ال بدلالة كا، يعني ان اش؟ يعني ان ال أس 1/4 يساوي لا كونتيتي على 6. دابا نخدمو غير على هادي، نخلي هاديك فيكس، نخليو هادي ثابته حتى من بعد نعوضو، نجبدو ال ونعوضو هنا. يعني هادي كتعني ان ال، دونك عندي الاس ديال المقلوب ديال هذا اس 4، يعني هي كي اس 4 على 6 أس 4. وجو نحسبوها، هادي امبليك ان ال هي الكونتيتي أس 4 6 أس 4، نحسبو 6 أس 4 شحال كتساوي. دونك هي 1296. كتلاحظوا دابا بداو كيبانوا لكم لي ريبونس. ها هي 1296، ها هي لا كونتيتي أس 4، ها هي بداو كيبانوا ياك. يعني راه بدينا كنقربوا من الجواب، ولكن خصنا نشوفوا واش خصنا نلقاو هادو من هادو. المهم تبع معايا الطريقه. دونك دابا جبدنا ال، شنو كندير؟ كنجي دابا للكو توتال. كو توتال كنشد ال كنعوض بهادشي، يعني لا كونتيتي أس 4 على 1296. دونك كنضربها في بي دو ال زائد اش. دابا كا عوضتها ب 16، ها هي هادي زائد 16 بي دو كا. مفهوم؟ دونك لا كونتيتي هادي نشرها باش نبدو، هي المهم غتعطي ليا بي دو ال على 1296 كا او كا أس 4 زائد 16 بي دو كا. دونك هذا هو الكو توتال. ها هو هادشي اللي خرج ليا فيه، هذا هو الكو توتال. دونك هذا هو الكو توتال، ما عندي ما ندير، نخليه بحال هكا. شوف واش كاين. دونك ما كاينش، هذا ما كاينش، راه ماشي 3 ديرها 6. دونك انا يعني اوكان ريبونس، ما كايناش. هادشي راه غير درتهم هكا. لو كانت ما درتش ليها 3 هادي راه جواب صحيح، ولكن جايبه 3. دونك ها هو الجواب الصحيح هو هذا هو الكو توتال. مفهوم؟ هذه الطريقه باش كنحسبوه. دونك اوكين دي بروبوزيسيون. دونك نشوفوا الكيستيون سويفونت. الكيستيون سويفونت لا فونكسيون دو كو مارجينال دو كورتير. دونك الكو مارجينال هو الاشتقاق ديال الكو توتال، يعني نشد هذه اللي خرجت لي هنا. الكو مارجينال هو اشتقاق ديال لو كو توتال. نشد هذه ونشتقها، يعني كنشتقوه، يعني نشتقو غير كا، هذه ثابته زيرو. دونك يعني هي 4 على 1296 بي دو ال في كا أس 3. هكا تخرج. نشدو هاد 4 نقسمو على 1296، نشوف واش غتخرج لينا. هادي نحاولو ان نبسطوها.
تخرج لي 324. دونك يعني ان الكو مارجينال يعني يساوي بي دو ال على 324. اختزلت ب4 كو كي أس 3. هذا هو الكو مارجينال. شوف دابا واش عندي هادي دارتو ليا ولا ما دارتوش ليا في لي ريبونس. دونك قلنا دونك خرجت، شوفوا شحال خرج لينا نتاكدوا. 324 بي دو اي 324، ولكن داير هنا 326 ماشي 324. لو كان درت 324 راه صحيحه. دونك او كاين بروبوزيسيون ثاني. هذا شي جواب صحيح. الجواب الصحيح هو 300 و بي دو ال 324 كي اس 3. المهم بغيت تفهموا الطريقه باش تجاوبوا. دابا ساشون كو لون سوستيتيي ا لون تيرم et que le stock de capital est fixé à K égale à 16. La fonction de coût total est. Donc هنايا إلا كنا à long terme يعني راه ما كاينش شي حاجه سميتها كوفيكس ولا سميتو، راه ما كاينش. يعني هاد 16 راه ما غاديش نخدم بها، نخدم بكا فاريابل بحال هكا، نخدمو بكا فاريابل كنخدمو بها متغير، ميمكنش كا سميتو، ولكن نوريكم كيفاش غنخدمو. دونك نجاوب على هذا. دابا كاينين ا لون تيرم. ا لون تيرم راه ما كاينش شي حاجه سميتها كوفيكس. ا لون تيرم يعني دابا ا لون تيرم شنو الطريقه نخدمو؟ خاصنا نجبدو ال بدلاله لا كونتيتي و ك بدلاله لا كونتيتي ونعوضوها في الفونكسيون دو كو توتال. دابا هاد كونتيتي كو توتال كيساوي ال بي دو ال زائد ك بي دو ك. خاصنا نجبدو ال بدلاله لا كونتيتي و ك بدلاله لا نعوضوهم. باش غنخدمو بليكيليبر. يعني نديرو بحال هكا. اول حاجه غنشدو ليكيليبر اللي هو لا برودكتيفيتي، ولا نجبدو ليكواسيون ديال سونتي ديكسبونسيون. نجبدو لا برودكتيفيتي مارجينال دو ال على لا برودكتيفيتي مارجينال دو ك كتساوي بي دو ال على بي دو ك هكا. ونجبدو ليكواسيون ديال سونتي ديكسبونسيون ولا ال بدالات ك بحال باش نجبدو ال بدالات ك ولا ك بدالات ال. دونك هذه كتكافئ اش ديجا. وريتكم الطريقه. عندنا ها هي فونكسيون دو كوب دو كلاس. فونكسيون دو كوب دو كلاس هي هذه ديريكتومون تي ام اس هو 1 على 4، يعني 1 على 4 ك 1 على 4 ال، يعني هذه تمشي مع هذه بقى لنا ك على سي ال. دونك ك سور ال يساوي ليا بي دو ال على بي دو ك. دونك حنا بغينا هنا ال بدلاله ك، يعني ان ال اش كتساوي ال دونك هاد ال تمشي لهي. دونك ال هي بي دو ك على بي دو ال في ك. دونك هادي هي ال، هادي نسموها واحد نحتاجوها، نحطوها هنا نسموها واحد نحتاجها باقي. دونك نكملو. ابخي كي نجي هذا كنعوضو في لا فونكسيون دو برودكسيون. لا فونكسيون دو برودكسيون عندنا ك كتساوي 3 ال أس 1 على 4 ك أس 1 على 4. دونك لا كونتيتي اش كتساوي؟ نجبد دابا هادي بدالات لا كونتيتي، بجوج خصنا نجبدوهم بدالات لا كونتيتي. دابا جبدنا غير لا فونكسيون دو سونتي ديكسبونسيون باش نقدر نعوض. بس هنا اللي بغيتو تجبدو ك ولا ال اللي يعجبكم. دونك نعوضو هاد ال بهادشي، يعني ان هي ال بي دو ك على بي دو ال. عفوا هادي 3 ماشي ال، عفوا سمحوا لي. دونك كتساوي 3 بلس ال نعوضوها هي بي دو ك على بي دو ال في ك الكل أس 1 على 4 و ك أس 1 على 4. مزيان. دابا غنجو نعوضو، يعني ان لا كونتيتي غتساوي ليا 3. المهم هادي نشروها، يعني غتخرج ليا بي دو ك تخرج بي دو ك على بي دو ال الكل أس 1 على 4 ك أس 1 على 4 في ك أس 1 على 4 هي ك أس 1 على 2. ولكن حنا بغينا ك بدالة ال،
بغينا ك بدالة ال، يعني أن ك أس واحد على جوج شنو كتساوي؟ نقسمو هادي هي، نقسمو هادو يمشيو لهي يتقسمو، يعني غتخرج ليا ك على 3 مضروبة بي دو ك على بي دو ال الكل، عفوا غيتقلبو، غادي تقلبو هادي حيت قلبتهم، غتولي ليا بي دو ال على بي دو ك الكل أس واحد على 4، لأن مشيت هادو تقلبو. دابا غنقسم، إلا قسمت هادو غيتقلبو، دونك يعني أن ك حنا بغينا ك، يعني باش نتحيد من هاد واحد وجوج غندير الأس، هادو كله ندير ليه أس، كلشي هادشي غندير ليه أس، يعني غتخرج ليا كو كي أس 2 على 3 أس 2 هي 9. هنايا هادي أس واحد على 4 غتولي أس واحد على 4 ضربتها في جوج تولي واحد، دونك بي دو ال على بي دو ك الكل أس واحد على جوج ضربتها في جوج عطيني واحد على جوج، دونك هذا هو ك، جبدت ك. ابخي غنجبدو ال، دونك باش نجبد ال شنو كندير؟ كنمشي لداك التعبير اللي لقيت ال كتساوي، دونك هنا ال نجبدو ال، يعني هي بي دو ك على بي دو ال، دونك نضربها في ك لقيتها هي كي أس 2، نضربها في كي أس 2 على 9 في بي دو ال على بي دو ك، في بي دو ال على بي دو ك الكل أس واحد على جوج. دونك نجيو نحسبو دابا هادي الا فرقتهم نحيد الأس، يعني غيدخل ليا بي دو ك على بي دو ال في ك أس 2 على 9 مضروبة في بي دو ال على بي دو ك، هذا أس واحد على جوج وهادي أس واحد على جوج، أنا فرقت الأسات. دونك هادي مع هادي نحاولو نحسبو، نجمعو كل واحدة مع الأخرى، يعني نديرو بي دو ك على بي دو ك أس واحد على جوج، ونديرو بي دي ال أس واحد على جوج على بي دو ال، ونديرو ك أس 2 على 9 ونجيو نحسبو. دونك هنا راه أس واحد على جوج، شنو كنديرو؟ كنشدو هذا ناقص هذه تخرج ليا بي دو ك أس واحد على جوج، وهادي أس واحد على جوج ناقص واحد، يعني تخرج ليا بي دو ال أس ناقص واحد على جوج في ك أس 2 على 9، ك أس 2 على 9، يعني أن ال يساوي ليا بي دو ك أس واحد على جوج. هذا إلا درنا ليه واحد على 8 تقلب الأس، يولي الإشارة ديال الأس واحد على جوج، أس واحد على جوج، دونك كي أس 2 على 9. دونك هذا هو التعبير ديال ال. دونك من بعد شنو غنديرو؟ غنمشيو دابا للكو توتال، نمشيو للكو توتال، هادشي شويه فيش في الخدمه، نمشيو للكو توتال. الكو توتال هو ال بي دو ال زائد ك بي دو ك. نعوض ك بداكشي اللي لقيت، نعوض ال بداكشي اللي لقيت، يعني يخرج لي انا الكو توتال نعوضو ال لقينا فيها يعني بي دو ك أس واحد على جوج، بي دو ال أس واحد على جوج في لا كونتيتي كو أس 2 على 9، هادشي كنضربو في بي دو ال، ها هو هي الأولى، زائد ديال ك. شحال لقينا في ك؟ لقينا في ك كي أس 2 على 9 في بي دو ال على بي دو ك. المهم نفرق هاد الأسات، يعني درنا إلا بعد جينا فرقناهم، بي ال أس واحد على جوج، بي دو ك أس واحد على جوج، دونك هي ك أس 2 على 9 بي دو ال أس واحد على جوج، بي دو ك أس واحد على جوج مضروبة في بي دو ك، هكذاك مزيان. دابا نحسبو، نحاولو نبسطو داكشي ونحسبو. دونك نشوفو هاد بي دو ال مع بي دو ال هي شحال؟ هي بي ال هادي مع هادي، دابا هادي مع هادي، هنا أس واحد على جوج، دونك خرج ليا بي دو ك أس واحد على جوج في بي دو ال أس واحد على جوج مضروبة
كا أس 2 على تسعود هكذا. ها هي بالأخرى غتبقى ليا كي أس 2 على تسعود. هنا بي دو كا مع بي دو كا، هنا أس واحد أس واحد على جوج، ديما نقصو الأسين يعني تخرج ليا واحد على جوج. دونك بي دو إل أس واحد على جوج، بي دو كا أس واحد على جوج. مفهوم؟ دونك الكو توتال. دونك هادا نجمعوهم وهنا نجمعو هاد الأسين هادا. ممكن نجمع هادو، يعني ندير بي دو إل بي دو كا أس واحد على جوج في كا أس 2 على تسعود زائد كي أس 2 على تسعود في بي دو إل بي دو كا الكل أس واحد على جوج. دابا نعمل بهادي. دونك الكو توتال إلا جيت عملت بهادي عملت بها، دونك هي بي دو إل بي دو كا أس واحد على جوج مضروبة في اش، مضروبة في لاصوم ديال هادو، يعني كي أس 2 على تسعود زائد كي أس 2 على تسعود. دونك يعني أن الكو توتال يساوي هادي شحال؟ هو 2، يعني 2 كي أس 2 على تسعود مضروبة في بي دو إل بي دو كا الكل أس واحد على جوج. ديما في الكو توتال كنحاول أني نعزل هاد كي أس 2، يعني كتساوي ليا جوج على تسعود كي أس 2 مضروبة في بي دو إل بي دو كا أس واحد على جوج. دونك هادي هي الفونكسيون دو كو توتال. نشوف واش عندي خرجت لي هادي في الأجوبة اللي عاطينا. دونك الأجوبة اللي عاطينا هادي، ولكن داير ليا هنا جوج، داير هنا ثلاثة، ما دايرهاش جوج، دايرها غير ثلاثة ما دايرهاش جوج. دونك اللي كانت دايره جوج راه صحيحه، دونك ثلاثه هادو خاطئين، اوكين بروبوزيسيون. دابا هادي المشكله كتشوفوا بهاد لي كيسيون كاملين فيهم كثره الخدمه، 3 كيسيون فيهم كثره الخدمه بزاف، وفي الاخير اوكين بروبوزيسيون، ما كاين حتى شي جواب صحيح. دونك نمشيو دابا للاكزرسيس 3. بوغ هاد ليكزرسيس 3 انا راه ديجا كنت درتو فواحد الريزيمي ديالي. هاد الريزيمي دابا راه كاتبو تقريبا دابا شي 3 سنين، ودرتو فيديو العام فات. هاد ليكزيرسيس هذا نفسه درتو فيديو وشرحته مزيان بالتفصيل، ونفس لي الارقام ونفس داكشي كلشي داكشي بالتفصيل. ها هو راه ديجا كاتبه في الكور ديالي. هذا هو الكور ديال كريم ايكونوميست، ها هو ديال غير ريزومي ديال الميكرو. عاد الاخر غتلقاو ها هو الاكزومبل نفس الفونكسيون، ها سواء فونكسيون توتال كي اس 3 ناقص 12 كي اس 2 زائد 54 كي زائد 98. ها راه هي نفسها وعطينا ان البري. دونك السؤال الاول كالكيلي كو فيكس كو فاريابل كو فاريمون. اصلا انا كنت ديطايات فيها ما عطاتش ديك الكيسيون. قال لك سيت فيرم دوفري اكزيجي ان بري دو 54. المهم باش تقدر انها تبيع شنو خصنا، شنو هو البري اللي ممكن تبيع به. المهم هذا راه ترجعوا غير للفيديو اللي شرحته غتلقاوه فيه، راه شرحوه بالتفصيل. ها هو الكوتوليسيون ديالو، يعني ان البري راه هو 54. ها هو دونك هنا. المهم انا نعاود نخدموا معكم باش تفهموا. المهم هنا سيت فيرم دوفري اكزيجي ان بري دو 54 56 62 ولا اوكين دي بروبوزيسيون. المهم بالنسبه لهذا التمرين كتلاحظوا بان عندي الكو فاريابل زائد الكو فيكس، يعني كو فيكس كاين. دونك هذا اكور تيرم. دونك اكور تيرم لونتربريز باش ترياليزي واحد البروفي هنايا عطاتنا ان البري كيساوي 54. كنعرفوا ان لونتربريز امتى كتماكسيميزي البروفي ديالها الا كان لو كو مارجينال كيساوي البري يعني 54. دونك يعني الجواب الصحيح ديريكتومون هو هذا هو البري. خاص لونتربريز اكزيجي دوفري اكزيجي ان بري دو 54 درهم باش تحقق واحد البينيفيس، لان هذا هو البري دو مارشي. خاصها تحترم البري دو مارشي. لا ديسيزيون كو سيت فيرم دو بروندر est celle de continuer produire car le coût variable moyen est inférieur au prix, le coût marginal est inférieur au prix, le coût fixe moyen est inférieur au prix, le coût total moyen est inférieur au prix. هنا باش نعرفوا كيفاش غنجاوبوا على هذا السؤال كنعرفوا ان هذا اكور تيرم. قلنا اكور تيرم
لا فونكسيون دو لوفر كتبدا من المينيموم ديال لو كو فاريابل موين، يعني من المينيموم عاد تبدا تنتج، اقل من المينيموم ما كتقدرش. المينيموم باش نقدر نجبد المينيموم يعني غنشد الكو فاريابل موين لا ديريفي ديالو ايكال زيرو، يعني في هاد النقطه هادي راه كيساوي الكو مارجينال وخاص حتى البري كيساوي هادشي. مفهوم؟ جبدوا اشتقاق. الكو فاريابل موين هو شنو هو؟ الكو فاريابل ها هو هذا هو الكو فاريابل، كنقسمو على لا كونتيتي، يعني هي كي اس 2 ناقص 12 ناقص 12 كي زائد 54. دونك هذا هو الكو. دونك هذا كنديرو الاشتقاق ايكال زيرو. دونك الا جيت اشتقيت هي 2 كي ناقص 12 كتساوي زيرو. دونك نجي نحسبوها، يعني ان لا كونتيتي دونك هنايا 12 مقسوم على جوج يعني 6، ها هي كونتيتي ايكال 6. دونك هاد الكونتيتي نحسبو الكو فاريابل موين ديال 6، كو فاريابل موين ديال 6، كو فاريابل موين ديال 6 كنجيو كنعوضو في الكو فاريابل، نعوضو هنا 6. دونك يعني نديرو 6 او كاري ناقص 12 في 6 زائد 54. دونك الا جيت نحسب الكو فاريابل موين دو 6 راه ديجا درت ليه انا الكالكيل هنايا في هاد ليكزومبل، ها هي خرجت لنا 6 الكو فاريابل موين دو 6 هي 18، ها هي 18 دونك هي 18. دونك يعني ان الا كان لو بري اش كتعني 18 سي لو بري دو مارشي اي سيبيريور او ايكال ا 18 لونتربريز عادي تنتج، يعني عادي يكون عندها واحد لا كونتيتي ديال لوفر. سي لو بري اصغر من 18 هنايا الكونتيتي نول ايكال زيرو. شنو كتلاحظوا لو بري دو مارشي 54، يعني لا ديسيسيون بروندر اي سيل دو كونتي برودوير. علاش كونتي برودوير؟ لان لو كو فاريابل موين اي انفيريور او بري، لو كو فاريابل موين انفيريور او بري. دونك ها هو الجواب الصحيح، هذا هو الجواب الصحيح. afin de maximiser son profit cette femme produira 8 unités. باش maximiser le profit نتجات 8 les unités 8 unités car cette quantité correspond à la partie croissante de la courbe de coût marginal. Cette quantité correspond à la partie croissante de la courbe de coût marginal. Cette quantité correspond à la partie croissante de la courbe du coût moyen. Cette quantité correspond à la partie décroissante du coût moyen. Donc, à long terme, à court terme, la fonction de l'offre correspond à la partie croissante du coût marginal. يعني دابا يعني شنو خاصني ندير؟ خاصني نجبد المينيموم ديال لو كو مارجينال، وباش نجبد المينيموم ديال الكو مارجينال غنشد الاشتقاق ديالو ايكال زيرو. دونك باش نعرفوا المينيموم حيت دابا الكو مارجينال راه داير بحال هكذا. لا فونكسيون دوفر راه كيبدا من هنايا. دابا خصني نتاكد واش هاد 8 واش كاينه في لا بارتي دي كرواسونت ولا لا في بارتي كرواسونت. الا كان في بارتي دي كرواسونت راه ما يمكنش، الا كان في بارتي كرواسونت يعني انها ممكن انت ماكسيميز البروفي بها. مفهوم؟ دابا نشوفوا نحسبوا هادي. الا جينا نحسبوا واش الكو مارجينال، الكو مارجينال هو الاشتقاق ديال الكو توتال، يعني 3 كي اس 2 ناقص 24 كي زائد 54. دونك الاشتقاق ديال هذا ايكال زيرو. جينا اشتقيناه دونك هي 6 كي ناقص 24. دونك هذه كتساوي زيرو، يعني ان هذه كتعني ان لا كونتيتي 6 كي كتساوي 24، يعني ان كي كتساوي 24 هي 8. ها هو يعني هاد 8 هو داك سميتو هاد لا كونتيتي، عفوا 4 عفوا 4 ماشي 8 عفوا. دونك 24 ل 6 هي 4. دونك المينيموم هو 4، هذا هو 4. دونك هي لا كونتيتي كي ماكسيميز كاينه 8. دونك 8 كاين هنا، يعني راه كاينه في لا بارتي كرواسونت. دونك علاش سيت كونتيتي كوريسبون ا لا بارتي كرواسونت دو لا كورب مارجينال. ها هو اللي صحيحه كات ماكسيميزا البروفيت. دونك هذا هو الجواب صحيح هو ا. كيسيون لاخر. Comment le marché s'ajustera-t-il à long terme? Comment?
le prix du marché va se fixer au seuil de rentabilité. صحيحة حيث à long terme كنخدموا seuil de rentabilité. À long terme, la fonction d'offre correspond à la fois اللي كتكون فيها le coût marginal كيساوي le coût moyen وكيساوي le minimum ديال le coût moyen اللي هو seuil de rentabilité. صحيحة. Le profit va être nul. ديما à long terme le profit nul. Le nombre de femmes sur le marché va augmenter. وي صحيحة. دونك A B C كلهم صحاح. نتمنى انكم استفدتوا من هذا الاكزامان اللي هو شوية طويل. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست والى اللقاء في فيديو مقبل. الله تعالى.